يعطيكم العافية. قاعدة عم احضر حشوة الدجاج لاني بدي اسوي كبة بصلاوي بالدجاج. هلا اول شغلة نحن عنا اللية هون مثل ما شايفين بنموعها. الدجاج ناشف فبحب لية، هي اللية نص كيلو، وهي هيك اللية تقلت عندي. هلا بدي اخلي البصل، وهيك خلينا البصل خلينا يتقلوا، بعدين افضي الدجاج. خلينا البهار. قاعدة عم اجهز كبة، خليكم معنا. ما شاء الله هي دهنة يعني بالعراقي لية. كثير منكم بيقولوا لي ليش بتخلي للكباب كثير لية؟ مو لكل الكباب انا بخلي لية، بس في كباب بتحب دسامة فاجباري يعني خلي لها لية كمية منيحة. طيب يا ام رحمة، طيب بتصير بتفلش؟ انا معي ما بتفلش وعادي يعني، اهم شيء تزبطي العجينة ولا تخافي، دلليها قد ما بدك بالدهن واللية والهي الشغلات، بس زبطي العجينة كل شيء بيزبط معك. وهي هيك خلينا الدجاج، وهي الدجاج قرب يستوي عنا. هلا بنبلش نحشيه بالمستوي الصغير. هي هيك هلا بعدين نجمدها خالصة. وهي عم بلش احشيه بالمستوي الصغير.